ها نجيب لكم سلعه. خرج لي كاش كاين تريكوات. هاد البلي غنضربوها هنايا باش غدوه نبعث لكم fourgon دوك تاع السلعة. هذا. معليش، خرج لي كلش، خرج لي كلش. كيما طاكين نحيها من فوق من فاهم، بدلها كاع بلاصة طاكيني، بدلها كاع بلاصة من ما انا نقول لك حاجه، نضرب طاكيني هنايا، نشارجي تريكو هنا. اي والله، غدوه نبعث لكم سلعه ثاني. خلاص، ما كاش مشكل. نبعث لكم بليغة، نبعث لكم، فهمتني اخوان؟ غدوه نبعث لكم سلعه جديدة. ما كاش مشكل. اذا قولي دخلت طاكيني جديدة ثاني ان شاء الله. خلاص، ما انا نحي طاكيني من تماك، نعاود نكملها كاع طول. الله يربح خوتنا، اخو العيال حبيبي. اخي انا نبيع غالي، والله خسارة عليك سفيان، والله ما كاينش انسان متواضع كيما انا. واش بيك خو سفيان؟ ça والله ما قريت ال commentaire تاعك. ça va حبيبي، اخو العيال بلال الحمراوي، les hommes غير الزعامه. خليني على جاكم ندير، على نتوما، على جاكم ندير live، على جاكم هاد les hommes ندير live. على جال الحبات انا ندير live، على جال بلال واخو العيال وسفيان ندير live. والله على جالكم انا ندير live، على جال les hommes هذا نشوفوا فيا انا ندير لكم live. والله على جالك سفيان، خسارة عليك انتوما les hommes، على جالكم ندير live، على جالكم ندير live. خوتي اليوم خوتي نخبطكم promotion عالمية في رويبه. خوتي خبطكم promotion عالميه. دخل جاوجوس تاع promotion تاع 100 زكي، جاوجوس la promotion تاع 100,000 تخلص غدوه ان شاء الله، الخميس تخلص. نحبسها اليوم ان شاء الله، حبسها اليوم، اليوم تخلص اليوم ان شاء الله. والله عندي اليوم promotion في ال grosse H، promotion عندي اليوم promotion في ال grosse H. عندك تدي حبه سومه، تدي زوج حبات سومه، ثلاث حبات سومه، اربع حبات بدل سومه. خو هذه اليوم باك اخوتي، هذه promotion نديرها اليوم باك في رويبه. تدي حبه شو ياخذ، شحال نبيعوا فيه؟ 308. تدي حبه، تدي زوج حبات 600,000، ثلاث حبات 850، اربع حبات مليون خويا. الله يربح. l'affaire والله يا خوتي غير l'affaire. هذا اللي راطاه في رويبه اليوم، دوك ندير له فيديو. على كل حال اللي راطاه اليوم في رويبه خوتي ماشي يلبس la promotion. باسمع، la promotion اليوم تخلص خوتي، la promotion اليوم تخلص. même tricot جاوب زاكي زاكية اليوم تخلص، اليوم تخلص اليوم. زيد خرجنا كاع كان زكي، هيا مليحة. زيد خرج يكون باش نخدم لكم سلعه جديدة. زكي هذيك سله ياس بولو، هذيك زكي نضربوها ثاني كاع. هذيك سله ياس بولو خو نطبقوها كاع، نخرجوها كاع باش اللي كيديوها، باش دوك تدخل سلعه جديدة، فهمتني خو؟ خرجوا كلش خو. مينو مينو حبيبي العزيز يا مينو، اخينا انت تدخل الجنة ان شاء الله يا اخو، ادعي لي يا اخو. على كل تعودش ندخل الجنة، mais ان شاء الله ندخلها برحمة تاع ربي سبحانه، parce que الجنة بعمايلنا والله ما ندخلوها، اسمح لي طيبونا. à part حاشا العلماء نحسبهم كذلك والشهداء، هذوك هما اللي يدخلوا كيما يقول لك يدخلوا direct، بلا ما نحكيو على الشهداء. خويا العزيز خويا سفيان الله يحفظك، ان شاء الله تدخل الجنة بارك الله فيك. العلماء حاجة باينة نحسبهم كذلك، العلماء والمجاهدين وكاين ناس صالحين. حنا بصح حنايا تاع دوكا الله ما صدقني الاعمال تاعنا والله ماشي كي ندخلوها خو. حنا ما ندخلوش برحمة تاع ربي والله ما راح ندخلوها ياخذ الجنة هذه. كما شاء ربي سبحانه يرحمنا ربي سبحانه بالرحمة تاعو ويغفر لنا كذا، والله ما ندخلوها يا خويا سفيان. رانا كارثة، ربي يهدينا. واش بيه؟ والله رانا كارثة يا فيك، ربي يهدينا يا الله، ربي يثبتنا يا جو. تحب شو صارينا ما تقدرش تحير يا خو، جو تربطنا جو اخو، ولات الطاعة تجينا صعيب اخو، ما تقدرش اخو، سبحان الله يا اخو. شو لينا جو ما تقدرش اخو. دوكا سيدي دير حاجة تاع خير، سيدي ما تقدرش دير حاجة تاع خير اخو، صعيبة ولات جو النفس، سبحان الله يا اخو. انا ما تقرب ساعة خويا، سلعه كاينه بريدة كاينه، شوف مازال، شوف غدوه ندخل سلعه. دوكا بعدنا شوية سلعه البريده، دوك تدخل سلعه، دوكا بعد شوية سلعه للرويبه، غدوه تدخل سلعه حانوت تاع البريده ثاني الصباح. غدوه عندي الف حانوت تاع البريده ثاني ان شاء الله خو. بارك الله فيك. جي شابه طاكيني، طاكيني ثاني خاوتي، نقول لكم كاش خدنا طاكيني في بليده خو. هذيك ابدا هذيك شابه، ابدا هذيك يا عماد، هذيك شابه، جات شابه هذيك. وليت تقعد دير trois étages، وليت تقعد ضربها شو هكا شو، وليت تقعد ديرها كيما هذه، شو كيما في الطابله. بارك الله فيك، تعجبني خويا، تعجبني. كاش الشيفون يصلح، كاش الشيفون يصلح. على كل حال سامي حنا نبيعو غير الشيفون حبيبي. هادي انا نزقلو الشيفون، انا نعيط، انا الحوايج كاع نعيط لهم الشيفون، ديما الشيفون. روح مرحبا بك حبيبي، جي معاك les billets 200 روح. طلع الله 106، الله اكبر يا والله، الله يغرط يا وحده. شو صاري، واش راهو صاري؟ 111 promotion عالمية في رويبه خوتي، 4 تريكوات مليون direct خويا. 3800 حبه خاوتي، 3000 خاوتي. هذا ال offre درناه spécial اليوم في رويبه برك، حلو تاع رويبه برك. باك نطلع نديرو في بليده ثاني، نديرو في les deux magasins. خويا جمال باداش، نموت عليك. كادر، نموت عليك. طلعونا الله خاوتي، الله، طلعونا الله، طلعونا الله. يا واش قلت لك انا يا خلي غير يستفو غيلاس غيلاس. طبق fort خو، طبق ما شاء الله خو. ها الله، طبق ما شاء الله يا خو، الله يبارك خو. عاود دخلنا خاوتي، عاود دخلنا tricot US Polo تاع 1500 في 3D خاوتي. هاد 3D كل ما يدخل يخلص. عاود دخل دوكا في رويبه، عاود دخلنا 3D. هاوليك زكي، ورينا باك 3D les couleurs تاعو. عاود دخل 3D خاوتي في رويبه. هذا 3D خاوتي كل ما يدخل. اخيرا صدقني غير تدخل الجنة باذن الله. الله غير ان شاء الله. انا شو انا بالي الجنة مش ندخلها بالعمل تاعي يا خويا، ندخلها برحمة تاع ربي يا خويا. اخو parce que حنا كيما يقول لك جي يوم القيامة يجي بجبال. حنا يوم القيامة نجيو بجبال تاع حسنات، تاع صيام وتاع صدقه. ما تيجي هضرت على فلان، روح جبل منها تاع حسنات. هضرت على فلان، زيد يا اخو، راك ما عندك والو اخو. اسمع، بالعمل تاعنا والله مش parce que نهضروا على الناس اخو، نختابوا الناس، نهضروا على الناس. تهضر على انسان غيبه يا ودي تحليك اجر عظيم. اسمع، على بالي، اسمع، صح نجيب بالك تجيب جبال تاع الصيام وتاع الحسنات وبالوالدين، بعد يوم القيامة طرح هباء منثورا اخو، طرح اخو جور ما درت والو اخو. الله ربي يهدينا سفيان، ان شاء الله ربي يرحمنا بالرحمة تاعو. انا لا غنضل ندعي واحد الدعاء يا خويا سفيان، اقسم بالله انا نضل ندعي ان شاء الله ربي سبحانه يوم القيامة يرحمنا برحمته، ندخلوا الجنة ان شاء الله. parce que انا نقول لك بالعمل تاعنا والله ما ندخلوها، بالعمل تاعنا ماشي كيش ندخلوها. انا ندير في الدعاء ان شاء الله ربي سبحانه يوم غادي ندعيه بزاف ان شاء الله يا ربي، ربي سبحانه ما يحرمناش من النظر الى وجهه يوم القيامة اخو. انا الدعاء اللي ندعيه زاكي ان شاء الله ربي ما يحرمنيش باش نشوف وجه ربي سبحانه يوم القيامه. دي الدعاء اللي ان شاء الله ربي ما يحرمنيش ما هذيك ان شاء الله ربي ما يحرمنيش باش نشوف وجه ربي. هذا ما كان، هذه الحاجة اللي ان شاء الله ربي ما يحرمناش منها كامل مشايخ انا اخو. اللهم ثبتنا عند السؤال. ما تفكرنيش زاكي، ما تفكرنيش، كنبدا ما تفكرنيش يا اخو. انا مجلطينها بكراع روتفايلر، ماشي بكراع كلب يا انا مخلطينها اقسم بالله. الله يا ربي يثبتنا ان شاء الله. يا زكي، واش les modèles خو زكي؟ الله يبارك زكي، ماشي مشكل بومباوك ولا بديت تقلع ما. والله الله يبارك يا زكي يا اخو، الله راك ما شاء الله يا اخو، الله يبارك خو. هاولي خوتي. الاول هذا في الماء. بصح تجي كدت عماد وكان درت ال blanc من الفوق. كاسيت وحده معاها. بصح عماد تقدر دير ثلاثة، عماد تقدر دير ثلاثة دوما مع ثلاثة الفوقانيين، ودير عماد تبعني بين هاد ثلاثة الأولانيين طلعهم مع الفوق، ديرهم ستة، زيد رمي ال blanc. مشي هذه تجي مع لما نخلص الدنيا آه خلاص يا اخي نعمان. الله ربي يثبتنا محمد، انا الله ربي يحفظك. هاولي خوتي، هذا promotion تاع 1500 خد كان تاع 100000 جاك جونز. خد جبنا لكم خوتنا ال gros H 3800 حبه، زوج 600، 3 700، 850، 4 مليون خوتي عالمي. تدير 4 على promotion غير في الريوبه اليوم. دوك نطلع عندي في حانوت تاع بريده، غدوه عندي promotion واحدة اخرى ان شاء الله. وغدوه صباح تدخل سلعه في الرويبه ان شاء الله صباح. غدوه عندي سلعه، غدوه عندي fourgon ندخل في الرويبه ان شاء الله باذن الله تاع تيشيرت ثاني. لا لا، ماشي هذا 100000، جاك جونز 100000. جاك جونز 100000. هذا 1500، هذا 1500 خو. خلاص، المهم. هذا ضربوا في الجملة فوق 100. هذا يبيعوا فيه قاعد، هذا باش هذا يبيعوا فيه ايو باش تعرف قاعد 1500. مع احتراماتي توجه كل انسان، ربي يعاونه خويا. انا ما نتحدى حتى تاجر، وكاع ربي يعاونهم ان شاء الله وكاع خوتنا. وانا مادام الانسان يخدم ويخلص les impôts وعنده خدامين ويسعى كذا، ربي يعاونه اخو. واللي كرهني ربي يهديه ثاني اخو. خلاص عندي شحن معاهم وكذا. سي فلوس باك دير ال blanc باك عماد، هذا ما كان دير الزرقاء بالابيض، هذيك تماك دير الزرقاء بالابيض. حتى كي حتى تشوف حتى سيكي حط ليه زاكي حط premier modèle، premier modèle. هذا دخل دوكا في ريوبا، دخل دوكا في ريوبا. هذا خلاص لنا كاع في ريوبا خوتي. هذا خلاص fini تاع 1500 هذا خوتي. هذا في رمضان بعته وخلاص وبعته وخلاص وبعته وخلاص وبعته وخلاص. دخل خوتي meilleur t-shirt تاع 1500 اللي هو يدور حاليا، ما كانش خوتي. هذا اصلا هذا خوتي تريكو هذا ما كانش اللي عنده غير اخينا في السوق خوتي. ما راني نطيح خشن ما حتى حاجه. هذا في السوق عندي غير انا في السوق، ما كانش اللي عنده في السوق خوتي. حبه 1500 من S double XL، التوصيل 58 ولايه. دوك خوتي من بعد نديكم live مول العصر، نديكم live في التوصيل ثاني خو. هذا عندي في التوصيل ثاني فيه 1500 ثاني، زدنا ثاني فيه هذا فيه اربع les couleurs، فيه اربع les couleurs. بارك الله فيك. هذا الموديل كملنا معاه، فيه اربع les couleurs. طلع بك طلع live 134، ما رانيش مامن، طلع live 133 اخو. على كل حال page تاعي غدوه نروح نبوستي ان شاء الله، غدوه نبوستي page تاعي ان شاء الله. غدوه خبطها boost تاع الشهر ديالك خو. بصح شتي البارح التصويره تاع مع بوناش، شحال طلعت ليه؟ deux طلعت لي 200 2000 j'aime. باش تشوف يا خو، ما فهمتش يا خو، فاه deux cas تاع les j'aime برك يا خو. يا شو مش طلعوا كاع les j'aime في ال page يا خو. بونون عالمية يا خو. قال لك حبوبه. والله حبيبي بون العبسيز، والله كاع ناس ملاح، انا نحبهم والله نشتيهم ناس ملاح. هاتني. آه. خلي هادو ما c'est bon، زوك كمل لي الموديل هذا، يا هاوليك كمل لي الموديل هذا في ال blanc هذا خوتي هذا ها. هذا هو، هذا خدم. اخينا رقم 1 نجي، الله يحفظك خويا عربي، نموت عليك. صوفيا نروح نقصروا اخينا، خلينا من الخدمه، من الصباح راني خدام. والله غير يا خويا صوفيا خليها على ربي صوفيا، والله غير صح، والله غير صدقني كاسكيطه مختار تامني، والله يا مختار normalement اليوم ندخل كاسكيطه blanche. والله يا مختار غير نسيت مختار، نوعدك غدوه ندخل كاسكيطه blanche، عندي la promotion خويا مختار، كاسكيطه blanche عندي quantité كبيره، الله يبارك. غدوه ان شاء الله خويا نروح ندير لها promotion غدوه. مختار شو نقول لك مختار، شفا غدوه دخل كاسكيطه blanche promo، ندير لها promotion هي والتريكو تاعها، ندير لها pack غدوه ان شاء الله خويا. غدوه تشوف بعينك ان شاء الله خويا، غدوه كاسكيطه blanche مع تريكو تاعها نخلطو promotion غدوه ان شاء الله خويا. يا اخي راك مبلوكيني كاع الغاشي، اخي راك مبلوكي، انا مبلوكي كاع الغاشي صح، الله غالي مبلوكي. انا واش نبلوكي خويا العزيز سفيان؟ واش نبلوكي سفيان؟ انا واش نبلوكي؟ الله يحفظك سفيان، سفيان واش نبلوكي سفيان؟ والله يا سفيان وكان لقى انتقاد بناء والله ما نبلوكي. سفيان واش يقول لك؟ لحية العتروس، منافق، كذاب، خداع، سلعه قود، احشم. واحد الهضرة شور كان راك بلاصتي. نحكي بصراحة سفيان يا اخي، انا عايشين في الجزائر خو، نحكي بصراحة خو، انا مغير في ال parking انايا، نحكي بصراحة سفيان، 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 انا عايشين في الجزائر خو، نحكي بصراحة خو، نحكي بصراحة سفيان، انا عايشين في الجزائر. شوف شي يسبوك يا كذاب يا منافق، والله غير واحد les commentaires اللي مبلوكيهم راسك يحبس، يا لحية الخداع، يا واحد الهضرة يهضروا واحد الهضره، الله المستعان يا اخي، ربي يجيب الخير. والله bien bloqué à part bien sûr ماشي. والله يا سفيان من داك في ال privé صدقيني غير يسبوني بيما، انا دوكا والفت وليت ما نزعجش بكري الضيق اللي دوكا خلاص كيسبني بيما نقراه مبلوكي، ما jamais ياثرش كاع في قلبي خلاص، فاهم خو. ايامات الاولين كانت ضيق، ايامات الاولين كانت ضيق لي كي تجي في مواقع التواصل، كي توالف مواقع التواصل ما كيتوالفهمش، كيما نقولوا قلبك كيما انسان يخدم في la morgue، يشوف ميت قدامه خلاص ما يتزعزعش خو، هكذا كيما طبيب يشوف انسان مفتوح. انا ما نقدرش نشوف انسان مفتوح، ما نقدرش. طيب مع الوقت انا قلبك كيموت هاد العفايس اخو، كيسبني خلاص قلبي ميت خلاص، سبني كدا ربي يهديه يا اخو. راني مخبيهم ما نسمحلوش، مخبيهم حسنات يوم القيامه، انا باش ندخل الجنه، ندخل الجنة هكا قبل ندخل الجنة ثاني بيهم حبيبي يا اخو. انا هذيك راني مخبيهم اخو، اللي سبني وخسر لي وهضر وغتابني يا اخو، نخبيه شوية اخو، يعمرونا في ال compte يا واش بيك بكري سابقين فرح كي يغتابوهم، واش بيك والله غير فرح كي يغتاب كيهضر عليك، واش بيك. انا مش جبدوا لي اللحم ربي لي عالم يا اخو، حط لي والله خضر صحابي في قهوة، ربعه قاعدين في قهوة من شرفيه سيقاوني، وصحابي قاعد قدامهم يا قال لي راهم كلاو لك كاع اللحم، ربعه واحد ربعه خليهم. طلعوا شوية ال compte يا اخو، حط لي زاكي، حط لي والله راقع، قال لي كلاو كاع لحمك يا اخو. هذا خدمنا هذا عباك عنده خير غير بوني وسعوا. تفضل خويا الله يديم قافية، الله يحفظك ابو بكر. هذا خوتي عاود دخلها، هذا خلاص كاع، هذا خوتي هذا يدخل كل نجمه خوتي هذا هو خوتي، هذا هو النجمه، هذا هو حكاية النجمة كي دايرة حاله خوتي، هذا كل نجمه، هذا يدخل خوتي يعاود يغيب شهر، شهر ونص يعاود يدخل. هذا تاع 1500، هذا خوتي هذا تريكو عالي، هذا غير في رويبه، هذا خوتي صايدو كل نجمه خوتي، هذا يدخل يعاود يغيب يعاود يدخل. هذا خوتي تريكو عالمي، واش رايك زاكي؟ بزاف شباب هذا خوتي، والله يا خوتي غير تريكو غير عالمي. وعليكم السلام ورحمة الله. نصعب في مواقع كيما مواقع هادي. شوف نقول لك حاجة خويا العزيز، ندوني ربي الله يحفظك خويا نور. شوف خويا نور، باش انسان يدخل المواقع بين روحك راح تستنى كلش خويا العزيز، باش تعرف خويا تستنى ناس تسبك باش كنت تحب تبين روحك. هادو المواقع ما فيهمش، انما فيهم خير صح، فيهم خير باك تخدم يجوك الناس منهم تسترزق منهم، وفيهم عفايس ماشي مليح يا خويا. هاد المواقع كيما يقول لك الحاجة الاولى فيهم العين تحب الصح، فيهم زاكي، فيهم العين، فيهم الطبيح. انا جو الله غالب، انا جو نسترزق منهم الله غالب، لازم نبان خو. فيهم الطبيح، اللي سالك 20 اللي يجي يحوس عليك، اللي عندك مشكل مع خلاص المواقع هادوما كيما يقول لك شحال ما كنتش نفهمك، ملاح وماشي ملاح يا خويا، والله غير ملاح وماشي ملاح يا خو، ماشي ملاح في العين يا خو، في العين اللي ماشي ملاح، العين ضبيح، الناس دايرة في بالها بلي جور خلاص، جور اخينا بو مليار، جور ملياردير خلاص، جور انا هو صندوق كيما يقول لك الخزنة العمومية تاع، اقسم بالله يا خو بلا ما نهضروا على بالك الفاميليا يهضروا، الحومه يهضروا او كدا وكدا. لا احنا عايشين في الزين، انا نحكي بصراحة خو، او فلان شتو وليد فلان، هادو هما. هاد الحاجة اللي ماشي مهم في الخدمه، تسترزق منهم ما شاء الله. في الخدمة يجيك الرزق، parce que سبه خويا في الرزق تاعك خويا، ربي سبحانه الرزاق. ثم هما راهم سبه في الرزق. مواقع التواصل، يكذب عليك. كاش انا client على بالي ها دوك درت live وجا السيد راح يشري تاع 100 تاع promotion. كاش يعرفوا بلي ندير promotion ماشي ملاح في العفايس تاع العين، عفايس تاع الضبيع، عفايس تاع او لاباس او هم. ما تقدرش تعيش حياتك à l'aise خو، والله العظيم خويا ملاح اني معاك، بصح ما تقدرش تعيش حياتك كيما كاع الناس. خلينا نحبس نسقسيك هشام، ياك نحبس معنا خويا، خلاص المكتوب معنا خويا العزيز. شوف شوف deuxième couleur تاعو. ما كان. هذا ال blanc فيه deuxième couleur، bleu nuit فيه deux couleurs. هادو خاوتي تاع 1500 من S double XL. هام ليك خاوتي. طلع لي لا 145، لا ماني مآمن طلع لا 145. راني حاب نولول يا 145 في يشوفوا فينا، مانيش مآمن يا. الله يبارك، كما قالوا الله مبارك هذا كما قالوا. هاوليك العين، العين صعيب عثمان، والله ما عاود يا صباح تمام. ها هو العين واعر حبيبي، ها هو العين خويا، والله غير انا صدقني يا خويا. كبير كاع X. خاوتي مش حاب نحكي لكم، بصح صدقوني يا خوتي يا ال période هذه راني نكافح. يعني خوتي باش نقول لك يعني عندي ما نامنش بها خوتي يا، باش نقول لك يعني زكي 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 زكي، اي والله باش نقول لك يعني ما نامنش بها، بصح هاد الايامات يا خو راني نسوفري معها، اقسم بالله يا زكي. خليها على ربي يا خو، ما نحبش فاهم خو ما زي الانسان يحسن نفسه. خادي كان نحكي لكم راه ما تباك ما تامنونيش يا خو، شحال نهضر شحال نحكي لكم ما تامنش يا عزيز. عنابه عينك شابين حبه لوزي، الله يبارك. هذاك برومو افيلي couleur عنابي 100 افيلي couleur. درنا promotion اليوم عنابي يا عنابي خويا، مرحبا بك، والله غير مرحبا بك خو، والله غير مرحبا بك. نقول لك تحت la promotion سوا سوا يا خو، مرحبا بك خو. حطيت لي الله يحفظك خو، والله يا نور حبيبي كان نحكي لك ما ها إيه، دولة عنابة يا دولة يا. حط لي هذا، حط لي. السرايدي سيدي سالم. والله العين غير صعيب اخو. les Allemands. زين la colonie. عندي فوتو محضرها مصورة معها في 2010 نهار اللي لعبنا contre مصر. مع الغزالة، الله يبارك على النبي حبة لو زينت يا اخي. بعد بصدقة حاجة باينة اخويا، اخي لو كان عندنا صدقة توكل ما نهضروش كاع على كل. والله غير العين حق يا خويا سفيان، قال النبي صلى الله عليه وسلم هضر عليها، قال ندخلوا الجمل القدر يا خو. هذه يعني ماشي زعما عندنا صدق توكل، يعني معاك خو، بصح والله غير حق يا خو، واعرة يا خو. مودي عائلة. فيديو يا على كل حال محمد، انا الفيديو انا محمد هارون تقول لي نقص لي فيديو تصوري صح، ما نقدرش يا فهمت. او دوك نقص شوية les vidéos محمد، انا روما كيف ال page ماش ندير تصوري بزاف les vidéos، روما كيبلي نقص بزاف، باش روما كيبلي باش ندير ماش روما ماش ندير بزاف محمد، نقص par rapport بكري، بكري كنت ندير بزاف خويا les vidéos شفيت خو. بصح والله صدقني يا محمد لحق عليك واحد ال période، imaginez حوانتك تكره ما تقدرش تدخل لهم يا est-ce que دير حاجات، imaginez اقسم بالله غير حشت حوانتك تكره ما تقدرش تدخلهم، تجيك حاجة واحد الثقل يا خو ما تقدرش t'imaginer قسما بالله. زكي توريني كملي الموديل، هاي كملي جاك جونز. والله يا خويا imaginez حوانتك ما تقدرش تدخلهم يا خو، imaginez حوانتك تشوفهم ظلمه يا خو. خليها على ربي، ماشي حاب نهضر لك باك طيب باش ما نفسدلكش، باش نهضر لك باش ما اقسم بالله غير حوانتك تشوفهم ظلمه ما تقدرش تدخل حوانتك خو، ما تقدر عمرك imaginez ما تقدرش تدخل حوانتك. هذه est-ce que t'imagines ما تقدرش تدخل لحوانتك يا خويا، خلاص شغل تقول ما ندخلهمش كاع ودي خليها على ربي وخلاص. حطيت شو هذا كاع 100,000 خوتي. سامي هذا شريه 100,000 صدقني، هذا ماشي نقول باش نبيع القش خويا يا خويا، روح دور tricot جاك جونز هذا 100,000 يا خويا، مدوك باطل من عندي يا خويا. روح دور خويا وروح دور خويا وروح دور خويا والسلام واش راهم يبيعوا، بلا ما ندخل الاسامي تاع بودنا راهم يبيعوا فيهم، احتراماتي كاع التجار. روح دور السوم، تريكو معفون يقول تريكو معفون يقول لك 1500، روح دور السوم يا خو، ما تجيش تشري عندي، روح دور السوم خويا، روح دور السوم يا خويا، روح عندي روح مسلق ماش خويا، روح قيس خويا، هذه يبيعوا فيه كاع 1800 حبه، كاع 1800 خويا. روح ديروا حب اعتماد صعيب، اعتماد صرا صعيب، اعتماد يقول لك حانوت imaginez حانوت تشوفوا الظلم ما تقدرش تدخل الحوانت imaginez، يقول لك خليها على ربي وخلاص يا ماشي عيب نهضر بك يا اقسم بالله يا خو، كاع ما تقدر تدخل الحوانت تحير واش صار تقول تولي يا صعيبة صعيبة. خلينا نقول لك المواقع مليح وماشي مليح، ماشي مليح غير في الامور تاع العين والضبيح وكذا، اختو المواقع. في هذاك اللي حيدرا، هذيك تاع حيدرا اللي داروا له السحور في حوالي خدامين ديالو تاع حيدرا. والله ما انا حيدرا secteur، انا حيدرا نعرفها مليح، حيدرا حومتي. سفيان وين هذا حيدرا؟ ما جاها، ما شفتوش. داروا فيديو في تيك توك، والله ما شفتو يا خو. وين في حيدرا؟ ما جا. وش يبيع هذا؟ ما نعرفو سفيان، والله ما سمعت به يا خو. هذا وش يبيع سفيان؟ والله ما سمعت به يا خو. رياض نموت عليك خو. زيد حط هادو كاع ميو خوتي fruits la promotion خوتي. اليوم تخلص، اليوم 11:15 ليلا و20 ليلا. زكي راهي شحال الساعة باش نتفاهموا؟ شكون مازال كاع؟ شكون؟ اوه هادو كاع 200 خوتي. هادو طاح حضر، والله ما عرفتو طاح حضر. شحال عنده هذا؟ نديرو له سحوره. الله المستعان يا اخو، الله المستعان يا اخو. هو صعيب، صعيب الشيخ حبيبي، صعيب الشيخ خويا. التحصينات طيب bon تحصينات حبيبي، يبيع كيما انت راه معروف. شكون يدير السحور يبيع كيما انايا يا اخو؟ يبيع حوايج هدايا. ما تقولش يبدا حلو نتاعو بالا هذاك اكا هذاك هو خير. هذا هو اللي هذاك ناس، هذاك يبان لي ناس، هذاك les hommes هذاك وناس ملاح. هذاك في حياتي ما تلاقيت معاه، وفي حياتي ما هضرت، في حياتي ما تلاقيت معاه. هو جور، هو ماشي وليد حضره، هو قالوا لي ماشي وليد حضره، هو ماشي وليد حضره. انا حضره جور حومتي، نعرفهم كاع حضره، نعرف كاع تماك ال secteur الحوانت. هذاك الا تحكي على هذاك اللي راه في راسي، اللي يبدا الحانوت تاعو كان يبدا بالا ا كا، حانوت تاعو هذاك انسان les hommes. وهذيك انا صرات لي واحد الضربه، هذيك انا صرات لي واحد الضربة العام اللي فات، وفي غياب هضر عليا غير بالخير، وقف معايا يا اخو، غير بالكلام الحلو، غير باللسان وقف معايا وهضر عليا بالخير. هذا الا هو الانسان يا خويا انا ما نعرفوش، والله غنشتيه يا اخو. هذاك هو سفيان، هذاك سفيان. انا سفيان هذيك عنده حانوت في حضره صح. انا هذيك في حياتي ما تلاقيت معاه، عندي صحابي يعرفوه، ما نكذبش، عندي صحابي يعرفوه. واختصرتي واحد الضربة هضر عليا بالخير يا اخو، في غيابي هضر عليا بالخير يا خويا، وربي يحفظه ان شاء الله. كش يستحق نوقفوا معاه انا هنا يا اخو، والله غنوقف معاه يا اخو. انا تاع السحور عندك، عندي صاحبي نسقسي، والله ما سمعت يا اخو. انا عندي صاحبي صاحبو دوك نسمع شنو هو، دوك سمع واش داروا، والله ما سمعت شي حاجه. حنا نوقفوا مع الرجال حبيبي، والله نوقفوا مع الرجال خويا، ماشي تاع مواقع. نجيو نتصوروا مع صحاب الحوانه، نجيو نتصوروا parce que شوف شوف صدقني صحاب الدعاء انا نعرفوا ناس. انا نقول لك في غيابي خويا هلال، في غيابي صاتي واحد الضربة العام اللي فات، هضروا كاع عليا، هو وقف معاه، هو في الهضرة هضر عليا بالخير يا خو، لحقوا لي كاع هضر عليا. genre ما نعرف، في حياتي ما تلاقيت ما نعرف، بصح يبان وليد فاميليا خويا. انا خويا ابن وليد فاميليا. parce que نقول لك حاجة خو، تبعني بها، parce que صحاب ال domaine، صحاب ال domaine تاع القش، صحاب ال domaine تاع القش تاع الحوايج، قد ما يسيو يتفاهموا، يقعد مولا عدوك مولا حرفتك مولا عدوك، يقعد شكون عدوك مولا صنعتك خويا. حتى باك يديروا تصاور كيف كيف وكذا زعما وكذا، بصح بعد يدور منا، يخبطك منا، يزيكيك منا، فهمتني خو؟ راك فاهم زكي؟ الا من رحم ربي. صحاب ال domaine تاع الحوايج والله ما يتعاشروا الا من رحم ربي خو. انا نقول لك مع صحاب ال domaine تاعو تلقاه صح يدور معاه، يدير معاه les vidéos، يضحك معاه، بصح هو يدور يجي في الدورة يزيكا معاه، اخرين يخبط له، يزيكي له ظهرك، فاهم خو؟ يقول لهم هذاك فرشه، هذاك ما كان والو، هذاك خو عرفهم كاع على بالي كاع. انا كشرشني درت، انا كشرشني شحال حوايج درت له فيديو ولا بي، ما نقدرش نبينهم، parce que شكون هذوك مولا صنعتك عباد ندير فيه خير، ندير له فيديو، بصح ما تقول يهضر عليا، فاهم اخو؟ يقول لهم اخي انا فرشه ما كان على بالي، انا نعرف ال domaine، انا ماشي يا اخو، انا مرحي زكي اقسم بالله. لا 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 زكي، انا نعرف ال code، نعرف ال code خو. او سي درت معاه تصويره، شفت واحد يبيع قش، درت معاه تصويره في حانوت القبة. هادي انا جو هذاك الانسان حب يولي صاحبي بالسيف، انا ما حلبتوش كاع قسما بالله. ماشي زكي، ماشي نتكبر، ربي يغفر لي خوتي، ماشي نتكبر، بصح انا عندي قاعدة نمشي بها: مولا صنعتك عمره ما حيكون، مولا صنعتك عمره ما حيولي صاحبك خويا. اقسم زكي يصاحب parce que مصلحته، فهمتني خو؟ هذه درت مع التصويره في القبه، دخل عندي هو وجهه وحوس عليا، والله ما حوس عليا، هو اللي حوس عليا جا، ماشي نتكبر. صورت معاه كدا، درتو في ال page تاعي، راه الناس commenter كدا كدا. راه عنده واحد صاحبي يحكي لي، جات قال لي اخي هذاك صاحبك؟ قلت له ماشي صاحبي، قلت له تاع خدمه، جا عندي ويحوس عليا، هو عيط لي في التليفون وكلش. صورت معاه، قال لي رحت عنده، واش قلت له؟ قلت له خونا كان مصطلي les scotch في الحانوت تاعو، واش يقول له صاحبي؟ قال له خونا دي original. يروح هو في ودنو واش يقول له؟ قال له ما راكش عند original شي اخينا، اسمع انا نبيع الكوت، فهمتني خو؟ بعدك جا عندي قال لي بالك منه. بارك الله فيك يا اخو. علم. بارك الله فيك. الى يومنا هذا يعيط لي، نكوبيلو، نبلوكيتو، قسما بالله، والله هو ما اقول ربي راه شاهد، غير يضل يعيط لي. نبلوكيتو يزيد ب numéro دوك نبلوكيه. ما تكونش عزه نفس، ما تكونش principe. واحد كيبلوكيك خلاص اخو، واحد كيكوبي لك خلاص اخو. انا حاجة كنت على بصح ملي زاد كونفيرميت خلاص ما زيدش. هكذا تهز طحت من عيني. صحاب الضغمه خويا، سمحوا لي، نقادركم خاوتي، ربي يعاونكم، بصح باش ندور معاك تولي صاحبي، انسى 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 انسى. صحاب الضومه كل انسان عنده ديانو خاوتي. دوك صحاب يبيع هادي، احنا صحاب الضومه تاعنا خاوتي، ناس بكري كيقول لك خاوتي، ناس بكري كيخليك كمتل يمشي ويروح. ناس بكري كيخليك كمتل، ناس بكري يقول لك امشي ويروح. شكون عندكم ولا صنعتك؟ الله ما يغلطوا ناس بكري خويا. فيش كيضحك لك الدور يخبطك خويا في ظهرك. بدمان ثلاثة درناهم 700 850، أربعة درناهم مليون. بدمان زكي زكي كاين XL كاين. زكي زكي اورينا gros âge باش زكي باش نكوبيو الله زكي باش نطلع بليد. هاي حمي يماك. هاي خرجنا كاع les modèles تاعو. هاي بدمان حبة 380، زوج 600، ثلاثة 850، 4 مليون. بدمان la promotion درناها اليوم في بلي بريوب، اليوم خلاص، اليوم خلاص درناها اليوم، اليوم درتها اليوم محبة خاطر، اليوم درتها اليوم يا زكي. سمعت la voix تاعو عرفتوه. شكون هذا؟ سلم عليه. نهضر معاك قال لي راك عند اخي. سلم عليه حبيبي، هذا بيه يخدم بولي، ياخذ غادي يخدم في الاذاعه، هذا واقع يخدم في ال son واقيل هذا. يا زكي يا كوبي والله يا حمي يماك. هذاك تيكو يوس بول ستالي وقال انا راه في السلة عمرهم كاع خرج هبط لي كاع gros âge، وريني كاع les modèles تاع gros âge. يلا يربح. اخي عندنا live في بليده، دوك نطلع بليده صافي، دوك نطلع بليده خو ندير promotion تما خو. شوف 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 ال XL غيلاش زكي، شوف شحال نبيعو: حبه 380، حبه 380، زوج 600، ثلاثة 850، 4 مليون. كي تدي اربعة الحبات تقام خاوتي 2500. la promotion تخلص خاوتي، يا خاوتي 4 مليون. هيا راه خويا هلال، والله يا خويا هلال صدقني هلال مانيش نقول كاع خويا هلال كاين حبات انا جور هلال انا تنضعرت يا اخو، والله ماني زعما نقول كاع هلال، والله انت والله غير خويا ونتلاقاو يا اخو. بصح هلال كاين واحد الفئة هكاك على بالك يفسدوا لك كاع النية يا فهمت خو، يفسدوا لك كاع النية يا خويا. كامل هلال تكسر معاهم بنيتك وتهضر معاهم بنيتك وكذا، ما الاخر دور من يزيكيك يا انا هلال صدقني. انا وليت نقول لهم هبط لي الاخر طاي صغيرة. انا هلال شو هلال انا واش وليت نقول لهم يا هلال، وليت نقول لهم امنيتي يا والله يا هلال يكون زعما يخرج لك شبيك لب هذيك مصباح صحيح زعما يخرج لي زعما يقول لي ديموندي حاجه، يقول وليت نديموندي حاجه، وليت نتمنى نلقى راجل نعطي له السر ما يعاودوش خويا. هذه الامنية، هذه الامنية اللي قعدت لي في نتمنيها، وليت نتمنى نلقى راجل هكايا ماشي ذاك الراجل نمد له سر نقوله له قدام بينه وبينه ما يعاودوش يا خو. هذه حاجة نتمناها يا خو، لا ما يهضرش عليا، هذه حاجة نتمناها تمد لهم سر تمتم يعاود يهضر عليك، فهمتني واش نقصد لك خو. هذه الامنية، وليت عندي امنية واحدة خويا، نتمنى نلقى رجال في حياتي، الانسان كي يقول له سر في ودنه ما يعاودوش. دوك تقول له حاجة، تقول حديث المجالس، تقول له في تكون في مجلس انت وياه تهضر له هضره يديها سخونة. سبحان الله ما فهمتش يا خوان هاد العباد. شكون؟ زيد وليت زيد هاولي خاوتي هاد la promotion فرويبه، زيد شوف زيد بلاك بلاك خاوتي 4 مليون la promotion عندي من واش يدير خويا ياسين، ربي يثبتنا يهدينا. حطوا هنا، حطوا هنا، ربي يهدينا يا اخو، والله هذه امنية تاعي يا اخو. انا وليت ندور وحدي خلاص، عندي صح صحابي تاع ال moto، بصح حتى صاحبي intime كذا والله ما عندي يا ال intime تاعي كذا كذا خلاص اخو، تاع واحد صاحبي ندور معاه ونحكي له، عندي كاع صحاب نقصروا كذا واش راك ça va نسقاو كيف كيف، بصح هذاك صاحبي تاني نحكي له السر كذا ما كانش دوكا خلاص. دوكا نحكي لمرتي خويا العزيز اخو، عندي مرتي هي صاحبي يا اخو، عندي مرتي هي صاحبي اخو زكي، انا مصاحبه اخو، عندي مرتي صاحبي نكذب عليك، مرتي نحكي لها كلش خو، مرتي خو انا مصاحبه. دوكا نحكي بصراحة اخو، تحكي له سر ما يعاودوش الا من رحم ربي. هاولي خاوتي هاد la promotion فرويبه كاع والله. انا وحداني ياسين، انا ياسين انا مواطن نوض نقلع وحدي كروس، صدقني من داك ياسين نوض من داك نوض moto ياسين نخرج وحدي يا خو ياسين في ال moto اقسم بالله غير وحدي، من داك كروسه نخرج وحدي في كروسه كاريك بلاصة شابه نروح نسقهوى restaurant ولا على البحر نقعد براسي وحدي يا خو. عييت ما نتمنى نلقاو رجال la Concorde ان شاء الله حبيبي، la Concorde حومتي خويا، حومتي القديمة خويا نحييهم خويا، يلا la Concorde خويا les anciens عاود حومتي خويا، ها الحومه وحدها خويا la Concorde نحييها، حومتي نحبها خويا، بصح عندي بزاف. مانيش نهبط، مانيش نهبط parce que les anciens كاع راحوا خلاص. دوك الحومات les anciens كاع راحوا، واخا دوك اللي يرحل بحومتو، اللي مات مات، اللي راه في اوروبا، اللي تزوج، اللي مدولو لاديه، اللي مدولو صوص يا خو، راحوا كاع خلاص، يا راحوا كاع. هاولي تقعد في القلب يا خويا، تقعد في القلب، حومتي تقعد في القلب يا خويا. جوزنا فيها les souvenirs خويا ما يتعاودوش يا الحومه، احياء شعبيه. انا نقول لهم ما عاش في حي شعبي ما عاش الطفولة تاعو وما عاش حياته يا اخو. مع احترامي الناس اللي كبروا في les villas، مع احتراماتي ليكم، من ما كبرش في حي شعبي باطيمه والمشاكل والقطرات تسيل عليه والدبزه والعياط اخو و les matchs ما حاش زكي و l'attaque واخو والكباش خرجوا طلعوا بهم كاع غاشي يا اخو. والله ما عاش، والرور ما عاش، والله ما عاش يا اخو. اللي ما لعبش رش اللي ما لعبش، تقول لهم هني في ال live، اللي ما لعبش رشايقه في وقتها، ما لعبش les pouces في وقته، ما لعبش الزربوط في وقته، واللي ما لعبش اسمه لورما في وقتها، ما لعبش هادو كاع، والله ما عاش. وشنو؟ ال génération هذه ما تعرفش اللعب تاعنا. ما عاشوش يا اخو، والله ما عاشوا يا اخو، والله ما كباش هذو السرسوات. في المود الخوطي فيه. يا اخو، حنا بكري كنا نلعب واحد اللعبة ما باش تكون لعبوها دوك. انا génération تاعي تاع 87، عباك انا 87، انا ندور مع 86 وندور مع 88. donc انا بكري ما كنتش ندور مع 83، ما ندورش مع 84. عباك بكري 85 يدوروا مع 95. حنا بكري ما كانتش صارة، فاهم؟ كل génération تدور وحدها. بكري من 80 ل 84 يدوروا وحدهم، 80 86 يدوروا وحدهم، كل génération تدور وحدها، مش كيما دوكا 4 سنين يدوروا مع ولد صغير. حنا بكري كنا نلعب واحد اللعبه، زعما حنايا صحاب 87، 88، 89، 90، 90 لحقوا معنا شويه، 90 مع 80، 90، 80، 83 حتى 84، 85. واش نديروا حنايا؟ حنا نهربوا، راك فاهم خو؟ حنايا في الغابه، في الحومه، حنا نهربوا وهما زعما يخلونا واحد نص ساعة نهربوا فيها. بعد هما كنلعبوا وقت القايله، بعد هما يجوا يحوسوا علينا، يحكموك. ايه trésor. تدي مخبط ماشي normal، عباك يحكموك يا خو، عذاب يا خو اكثر من قوارش، والله يا زكي يربطوك في الشجرة يضربوك. حنا في عندنا باديه بكري، نحكي لك انا génération تاعي 81. انت. نقولوا لها la salle. الله يبارك. équipe منا و équipe تهرب ويحكي يحكموهم الكل. تتبدل، تولي l'équipe هذه اللي تهرب وهذه اللي تحكم. ديما لعبوش. حنا يحكمونا وقسما بالله غير يزرقونا. الكلاب، نربيو الكلاب كنتو. ما عاشوش، والله ما عاشوا يا اخو، والله غير صح يا اخو. اخينا شوف يقطع فيك ما يحبكش. والله غير صح. اللي ينجح عنده اعداء. حاجة باينة هذه، بارك الله فيك. شكون العدو؟ مولا صنعته. بصح لا ما يقولش ربي يعينك. بارك الله فيك، صح. احنا من عندنا بنسيبورتيو فيك يا خويا. ربي خويا احنا. surtout كي تلعبوا basket يا خويا. ربي يحفظك يا عنابه يا اخو. هذا حنا تاع الويبه تسمى، احنا نسميوها، احنا واش نسميوها؟ احنا بكري لعبنا كل، لعبنا تربولات. كي دار les matchs السيد جاب ارماده من اللاعبين. وني اسمع، وني اسمع، انا كنت gardien وني ماكي لي، واش ندير له ماكي لي بيل 5 ايام ما يخلص يا اخو. اسمع. البيت الاول انا حطيتها له في اسمع، وانا ماكي لي 5 ايام ما يخلص يا اخو. في خبرها وحده ضرته الخساره. هذا والله يا اخو صح كريم، صح كريم، كريم. pelote filée، تربولات، الزيطوط. كنا نخدموا دوك المحرق تاع les plombs، شفت تاع المحرق تاع les plombs، deux boules plomb نخدموهم يا اخو، تاع المسمار يا خو. les batteries كل فضل. les batteries، وبكري كرارس كنا نسوق، بكري كنا نسوق هذوك الزربوط اللي تحت، كنا نسوقهم في 205، هذوك الزربوط تاع بلاستيك تحت اهلي اسمهم، كنا نسوقهم من الكرارس في 205، 405. خطر حكمونا يتحوم قتلنا بالضحك. كنا 300 كنا نسرقوا في هذيك يا خو. جي واحد كاع في كحلة خاودي تفكر يقول لي اسمها. خاودي كنا نسوقهم من الكرارس لي اسمها شنو؟ الزربوط تاع بلاستيك، يجي الزربوط، يجي واحد البياسه في كروسه من جهة الروده، كنا نسرقوهم يا خو. خطر يتحوم حكمنا قتلنا بالضرب يا خو، والله العظيم. كنا نسرقوهم من 306 ونسرقوهم les 405 اللي كانوا فيهم وكانوا في les 205 طاسهم دور تاع بلاستيك، كنا نسرقوا نخدموا به الزربوط يا خو، نديروا له مسمار. والله ما نفهم، اسمع، خطر يتحوم حكمنا، خطر يتحوم حكمنا بالطابسي تحت كرسي سرقوا له فيها، قتلنا بالضرب يا خو. يا خا واحد الايامات يا خو، اقسم بالله يا خو. خاوتي نحبكم كاع في الله. خاوتي داروا promotion في حانوت تاع الويبه، باك اليوم تخلص la promotion. خاوتي راه خدنا 4 حبات مليون. خاوتنا tricot Jack Jones، خاوتي la promotion تاعو. اللي حب يجي كرسي اللي يطيبونا، مرحبا بك. الايو سبولو ثاني من خوتنا، انا ثاني les baskets خاوتي منا فرويبه خاوتي. مولوديا يا les anciens، الله هذيك ايامات كي تفكر تحب تبكي يا خويا، ما الطفولة راه تحب تبكي. بصح عشنا، جوزنا، عشنا الصغر تاعنا، صغرنا عشناه خويا. غلق غلق يا سيك راس لا هذيك عفايس خوتي تفكر يقول لي اسمهم، يمكن هذيك الزرابط نسيت اسمهم يا خو تاع بلاستيك هذاك. خوتي les 97، les 95، خوتنا غدوه ان شاء الله تدخل سلعه في حانوت تاع رويبه، غدوه ان شاء الله خوتي تدخل سلعه في حانوت تاع رويبه، يحكم فيها الرجالة خوتي. السلام عليكم. هيا من بعد خوتي، يعطيكم الصحه. ياسين لامين، انا في رويبه لامين قبل les impôts ولا حانوت اخينا في رويبه. la promotion درناها اليوم في رويبه ونديرها في بليده ان شاء الله. غدوه نديرها في حانوت تاع قبه بوزريعه ودويره. فوزي حبيبي وازيس حضره اخويا، les anciens اخويا، يحكم فيها خوتي. les puces، les puces، les puces، خلاص les puces هذوك غنيين، تعرف les puces. هاي خالتي، السلام عليكم، صحيتو.